اللهم آمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين. اللهم تقبل هذا البر صدقة الجارية بإذن الله تعالى. آمين. اللهم اجعل هذا البر في ميزان حسناتهم. آمين. اللهم بارك في ذريتهم وأهلهم. آمين. اللهم زادهم بالإحسان إحسان وبالسيئات عفوا وغفرانا. آمين. اللهم بارك في حياتهم وفي أرزاقهم. آمين. اللهم تقبل منهم إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين.
اللهم امين اللهم امين اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام امين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم تقبل هذا البر صدقه الجاريه باذن الله تعالى امين اللهم اجعل هذا البر في ميزان حسناتهم اللهم بارك في ذريته واحلهم اللهم زادهم بالاحسان سنه وبالسيئات يا فغفانا اللهم بارك في حياتهم وفي ارزاقهم اللهم تقبل منهم انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم امين اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام امين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم تقبل هذا البر صدقه الجاريه باذن الله تعالى امين اللهم اجعل هذا البر في ميزان حسناتهم امين اللهم بارك في ذريتهم واحلهم امين
اللهم زازم بلحساني سنو بسيئات يا فاقفانا اللهم بارك في حياتهم وفي ارزاقهم اللهم تقبل منهم انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم امين اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم تقبل هذا البر صدقه الجاريه باذن الله تعالى عن اللهم اجعل هذا البر في ميزان حسناتهم اللهم بارك في ذريات محلهم اللهم زازم بالحسان سنه بالسيئات عفا غفانا اللهم بارك في حياتهم وفي ارزاقهم اللهم تقبل منهم انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين امين فاتحه ايه
اللهم امين اللهم امين اللهم انت سلام ومنك سلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام امين بسم الله الرحمن الرحيم امين الحمد لله رب العالمين امين الرحمن الرحيم امين مالك يوم الدين امين اياك نعبد واياك نستعين امين اهدنا الصراط المستقيم امين صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم تقبل هذا البر صدقة الجارية بإذن الله تعالى آمين اللهم اجعل هذا البر في ميزان حسناتهم آمين اللهم بارك في ذرية وحدهم آمين اللهم جازم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا غفارا اللهم تقبل منهم إنك أنت السميع العليم آمين وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين اهلا وسهلا بكم